وقد نبهناكم إلى مسألة السفور النساء والتبرج والاختلاط والشعر والأمور هذه كلها، وبقي الحال على ما هو، ما تغير شيء. فأنتم لا السلطة على النساء أو أنكم راضين كفر النساء، وكلاهما خير. تفضل. دخل علي رضي الله عنه وأرضاه على فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم. تعرفون من الداخل ومن المدخول عليه؟ علي وفاطمة، أشرف رجل وأطهر امرأة على وجه الأرض. فوجد فاطمة بنت محمد صلى الله تعالى عليه وسلم تستاك بعود أراك، حاطة عود بثمها. تفهمون معنى الحكي؟ فايش قال علي؟ مثل حكايتكم علي نساءكم كل النهار مبرجات ومشطفات كالراقصات في الملاهي وكالغانيات على الشوارع. سكت، تحركت الغيرة اللي مي موجودة عندكم خالص. ايش قال؟ قال حظيت يعود الأراك بثغرها ما خفت مني يا أراك أراك، لو كان غيرك يا سواك قتلته ما فاز مني يا سواك سواك. طيب سؤال، انتم زلم ولا انتم زلم؟ انتم رجال ولا ذكور؟ جاوبوني، انتم رجال ولا ذكور؟ طيب ينفع وياكم الحكي ولا ما ينفع؟ والله إن شاء الله ينفع، لازم ينفع. اسمع، سؤال، ينفع وياكم الحكي ولا ما ينفع؟ طيب ينفع. اليوم ورايح إذا بدي أشوف وحدة وجهها طالع، أو وحدة شعرها طالع، أو وحدة لابسة لباس راقصات، أو وحدة حاطة حمرة وبيوض، تعرفون كان يطلع على التلفزيون، تعرفونها ماشي؟ بدي أقضب أبوها أو أخوها، بدي أحطه بين سيارتين وأقشمه بالنص. تفهمون ولا لا؟ كلام زين يا اللي ما يضب مرته أو بنته احنا نضبها. اللي مو عاجبه الكلام هذا يدشر المنطقة وينجلع براتنا. هاي أرض الإسلام صارت. اسمع يا شيخ، اسمع يا شيخ، اسمع.